قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك क्या कहने माशाअल्लाह. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا. سبحان الله. وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. ما شاء الله. وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني. الله ما شاء الله. وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن اللهم زد فزد. وإذ أوحيت إلى الحواريين
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل وصوتي. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. الله ما شاء الله. اللهم زد. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء ربنا أنزل علينا
الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والقمر إذا سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها صدق الله العظيم.